ما بدي اترك شيء. اللي بيفل فينا بيخلي ال albums للثاني، لانه هو في بريش I know. الصور. تعال نشوف صور. The last one ثلاث ارباعه صوري انا. هيدا؟ ايه. ايه بعرف. بحب وقتها غمارتك بخصوص ال mug. هو ال mug طبعا my dad. قلت لك don't cry. I'm not. I'm happy. I'm happy. شو حلوة. ما بعرف ليه حاسس انه انا حطلع. هيك إذا طلعنا وإذا ما طلعنا اثنيناتهم they're positive. اكيد اكيد اكيد. قلت لك انا اول واحد رح اكون مبسوط وكتير فرحان. انه وصلت لمرحلة بلا ولا nomination، برايم العاشر اول nominé سوا، اول مرة nominé سوا، حسيت طلعت okay. بالنهاية اثنيناتنا حاطين مبادئ، إن كان بقينا بالأكاديمية ولا طلعنا من الأكاديمية، اثنيناتنا حاطين like road، يعني ما في شيء مش عارفين شو بدنا نعمل فيه. Of course. إذا بقينا أو طلعنا. على الحالتين it's a good thing. يعني حدا منا بيبقى بيركز وبيعمل أحسن، بيقدم أحسن ما فيه. وإذا رجع طلع nominee it's okay، وإذا ما رجع طلع يعني بيكون عم يتقدم. الشخص اللي طلع مش طلع على حاله برا، لأنه أخذ ال buzz. Exactly.